المهاجم. نبدأ بجون إيبوكا. لاحظ هنا نمط مهم، قدرة الراجل على التيرن السريع. التيرن السريع، يلا نشوف. العرضية هتتلعب من ناحية اليمين لجون إيبوكا، هيستلم ويلف ويشوط، بقت جول. ها مفيش وقت، مفيش وقت، بيستلم ويلف يشوط تبقى جول. اوكي اوكي، انا قد بلغت. نشوف تاني العرضيه تاني من ناحيه اليمين، دينو بيتر اللي بيلعبها، بيستلم وبيلف ويشوط وبرده جول. ها وبرده جول. جوني بوكا ويلف ويشوط في مباراة الأهلي، وهقول لكم معلومة عن إيبوكا بعد ما نخلص الفقرة دي. هو اللي بيكمل بعد ما لف وجري وسبق وأقوى ولف بالعرض، وكان ممكن يسجل الأولى إنقاذ الهاني سليمان. مباراة الاتحاد المرة دي ما فيهاش تيرن، لكن فيها سبرنت قوي جدا جدا جدا، وبرافو محمد صبحي إنه فضل في ظهره، فضل في ظهره، فضل في ظهره، فضل في ظهره للآخر، ما ريحوش لغاية ما طلعت الكورة بره. جوني بوكا تاني، لاحظ السبرنت اللي شفناه اللي فات واللي شفناه اللي قبله والسبرنت الحالي مع المهاره هنا والقوه انه يحط ثلاثه في ظهره ويحط الكوره بالصعوبه دي. بالمناسبه جوني بوكا كان احد طلبات باتشيكو في يناير، ودي المعلومه اللي قلت لك، اللي قلت لك كنت هقولها لك، واديني قلتها لك، ان جوني بوكا كان احد طلبات باتشيكو في يناير. لاحظ اكتر من شيء في اللاعب. سرعه شيء واضح جدا، سرعه التصرف، ودول حاجتين منفصلتين عن بعض. بجري بسرعة دي حاجة، بتصرف بسرعة دي حاجة تانية. التيرن سريع جدا، بالذات لما يكون هيلف عشان يشوط بيمينه، والأهم إنه في عز السبرنت ما بيكونش ضعيف. في لعيبة كتير سرعة، في لعيبة كتير جدا سرعة، بس في لعيب بيحتفظ بقوته وهو بيجري، فيقدر يمارس قوته وهو بيجري، بيبقى صعب إنك تحتك بيه وهو بيجري، بيبقى صعب إنك تزقه وهو بيجري، تخرجه أوت أوف بوزيشن وهو بيجري. وفي لعيب وهو بيجري بيبقى قوي جدا، وده اصعب طبعا بكتير. في نماذج كتير شفناها اللعيب سريع بيبقى خفيف شويه شبه الريح، بيجري بسرعه جدا بس من اي لمسه ممكن يقع. اللي احنا شفناه في جون إيبوكا في مره واثنين وثلاثه، مره واثنين وثلاثه، سواء هو بيستلم ويلف او هو بيجري وكتفه في كتفك، مش من السهل ابدا وهو بيجري انك تحتك بيه او تدي له كتف تخرجه بره اللعبه، لانه سريع وقوي. الا قد بلغت. ده كان عن Took some time to myself when I finally tamed your raging. Now you fire me up, you're the reason I glow. Fire to light, I gave that light to the world. I gave that light to my fans, I gave that light to my girl. I cultivated my happiness, grew it straight from the dirt. I stopped taking appraisal, started creating my worth. Didn't listen to nobody, word to rose, that's how it rose. I got sick of basic people, told them, yo, I gotta go. I can't live like this forever, there's someone I gotta be. Destiny got better for me and I just can't wait and see. So I set my sights where the grass looked green. Saw a smile in the water, but it looked like me. Saw hope in my reflection, the person that I could be. Stopped running off of revenge and taught myself to be free. I'm the one they couldn't stop, I'm the product of my dreams. I'm the one.